تسبيح تراويح. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. अगर वीडियो अच्छी लगे तो आगे सबब के नीचे शेयर करें और प्यारा सा कमेंट भी करें। जज़ाकल्लाह।